7 مليون معاق، دي كانت حركة الأول، وبعدين بقت جمعية، أصبحت مسؤولية مهمة لدى ريهام المصري، واحدة مما يطلق عليهم الإعاقة الحركية. ريهام المصري متحمسة بشدة لدرجة أنه اتعمل عن طريق هذه الحركة أو الجمعية مؤتمر عام كبير هدفه توعية المعاقين بالانتخابات 2011. هعرف منها المؤتمر كان فين، وكانت ايه بنوده، ومدى الاستجابة له. كان فين المؤتمر؟ المؤتمر كنا احنا عاملين حملة عن التوعية السياسية لأشخاص ذوي الإعاقة بالتعاون مع جامعة القاهرة كلية سياسة واقتصاد. كان بنعمل حلقات نقاشية في محافظة الشرقية واسكندرية، بني سويف والمنيا وسوهاج، وجامعة القاهرة كانت البداية. مين الحضور فيها يا ريهام؟ الأشخاص ذوي الإعاقة بس. انتوا بتوجهي لهم؟ بنوجه لهم دعوة ان هم ازاي يبقى عندهم تنمية فكر سياسي، ازاي توعية سياسية، ونحس على المشاركة في السياسية في الفترة الحالية. اهم بند في التوعية دي ايه؟ اهم بند ان احنا عايزين نقول للشخص ذوي الاعاقة ان هو من حقه ان هو يشارك في بناء الدولة في الفترة الحالية. وانت كنت حاسة ان في نوعية من القصور او الاحجام عن المشاركة؟ اكيد طبعا. ليه؟ في الفترة السابقة كان استغلال ذوي الإعاقة بطريقة ان هم استغلال كأصوات بس في الدوائر في مع المرشحين، بمقابل مثلا مادة او مقابل فلوس، لقمة عيش. فلوس او لقمة عيش. انما دلوقتي لا، احنا صوت ذوي الإعاقة هو صوت ليه قيمة في الدولة. طيب فهميني، المعاق لما بيروح ينتخب بيقولوا لي باستمرار من المفضل ان يكون في الدور الاول. اكيد. يعني انا طبعا مدرك، لكن هل ده من الناحية العملية بيحدث؟ لا، معظم يعني حتى في الاستفتاءات اللي فاتت احنا كنا معظمنا توجهنا للاستفتاء، لقينا مشاكل كتير جدا بالنسبه للاعاقات الحركيه، بالنسبه للصم، بالنسبه للمكفوفين. ايه؟ قولي لي ايه المشاكل؟ بالنسبه مثلا حتى لا تتكرر في الانتخابات دي. ده ان شاء الله يعني هنقول لحضرتك دلوقتي ان احنا واجهنا مثلا بالنسبه للادوار الارضي، كان في بعض اللجان دور تاني ودور تالت، في بعض من الناس اللي على الكراسي متحركه صمموا ان هم يطلعوا، وفعلا اتصوروا وهم بيطلعوا السلم، وان هم بيصوروا العقبه اللي احنا واجهناها. بالنسبه للمكفوفين المعين القضائي المرافق. بالنسبه للصم ما كانش فيه توفر لمترجمي الاشاره في اللجان. يبقى سؤال، هل تعتقدي ان المجتمع مؤهل لكي يعطي صوته لمرشح كفيف؟ محتاجين هنا توعية للمجتمع نفسه، ان الشخص الكفيف او المعاق حركي او ذوي الاعاقة هو شخص زي مرشح زي اي مرشح في النازل. هسألك سؤال اخطر. هل ممكن هل ممكن الشخص المعاق ما يديش صوته لمرشح معاق؟ ممكن، لان مش شرط ان هو عشان معاق اديله صوتي، لازم برنامجه الاول يكون من ضمن اولوياته ان هو يخدمني انا كمواطن مصري، وان انا كفرد ذوي اعاقه في المجتمع.